الرحمن الرحيم. احنا رانا في منطقة فرجة في بلدية القروس. ماذا بينا تجون تشوفون هذا السقيط، هذا راه ما تعبنا ياسر وراه قتل النخل. راه النخل، كاين النخل اللي راه مات وكاين اللي راح يموت، وهذه راه منطقة راح تولي بحيرة. وماذا بينا والبلدية راه ودي ما وقفتش معنا. ماذا بينا تجيو من فضلكم، ماذا بينا من فضلكم تجوا تشوفوا لنا السقيط هذا راح يدير كارثة كبيرة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. على كل حال، راه جاري البشير راه كان يعيد في المنطقة هذه تاع فرجة، هذه الطوبانة هذه راه يا راه ولات بحيرة، راه ضرنا الماء تاع الفواقة هذو. ماذا بينا نطلبوا من السلطات يشوفونا بعين الاعتبار، يجونا يديرون ما رحتوا انتم رحتوا للبلديه ولا ما رحتوش؟ رحنا عدة المرات، واحد ما استقبلنا. واحد حق بعد. استقبلكم. واحد ما استقبلنا، نقول قلنا روحوا خدموا على رواحكم. الرحيم. يا خاوتي، اليوم رانا ضرينا في السقيط هذا وطلقوا علينا اللي فوقنا، واللي فوقنا راهم قالوا لنا كان تردموه ردموا على رواحكم. احنا دروك ما فيها ما نردموه، ما فيها ما نخدموه. ماذا بينا تعاونونا عشان نردموه ولا نخدموه مع بعضنا. بارك الله فيك. والسلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا مجموعة من الفلاحين من بلديه القروس، منطقة فرجه. راه فاض علينا هذا السقيط، فهمت؟ وراه منذ 10 سنين وهو عام بعام نخدموه، وعام يعاود يفسد وعام يعاود يفيض كيما هكا. وحنا مجموعة من الفلاحين ما ناش قادرين. خدمنا اللي علينا، درنا الجعب، صلحنا، حفرنا، فهمت؟ سرحنا، لكن القالب رانا ما قدرناش. راه كل عام بعد عام يصيرنا كيما هكا. مشينا للمصالح الفلاحيه، هضرنا معاهم، البلدية قالت لك احنا ما عندناش حق في الخدمة تاع ال drainage. جات المصالح الفلاحية معاهم مع البلديه، قال لك احنا راه ما عندناش الحق في الخدمة تاع ال drainage. وين نمشوا؟ وجهونا. احنا رانا ندوروا على ماناش، الله غالب رانا فلاحين، ندوروا على المصالح التقنية اللي تعرف وين تسيروا ولا وين دير ولا وين تديه. ما نبقاوش كل عام متضررين. النخل تاعي ها اهزوا قدامه مات، ها كان جبار لي راح جاب وصرته. هذا من هنا ارض هاي ولات بحيرة، عاد مستنقع خطر حتى على الاولاد. كان يجي هنا ولد من الاولاد كاش ما يصبيه حتى يموت نحصلوا فيه، فهمني؟ ورانا نشكو كل يوم، فهمت؟ وجهنا يا خويا لك الوالي ولا سلطات معينة هي اللي تستكلف. رانا فلاحين نشكو لها بعد ربي سبحانه عز وجل.